يا نبي الله يا نور الهدى، قلبي ينادي بحب ووفاء. في ذكرك الأرواح تصفو دائما، وبالصلاة عليك يحلو الملتقى. يا سيد الكونين يا خير الورى، جئت الرحيم لكل من أضلت طريقا. نور المدينة في العيون تلألأت، والعشق في قلبي يردد مشتاقا. يا مصطفى يا رحمة ممدوحة، صلى عليك الله دوما مطمطا. هذا الفؤاد بذكرك متعلق، والشوق نحوك زادني تعلقا. يا طيب طه يا شفيع أمتي، إني أراك بمهجتي متألقا. في الروضات الخضراء دمعي هامل، والقلب يهتف يا حبيب الخالق. من لي سواك إذا أصابتني الأسى؟ أنت الشفيع لمن أتى متحرقا. يا أكرم الأخلاق يا بدر الدجى، بجمال وجهك أصبح الليل انقضى. ذكر الحبيب يزيل هم خاطري، ويفيض في قلبي السلام معطرا. يا رحمة للعالمين تفضلت بالنور حتى أشرقت أرض الهدى. إني أحبك يا رسول الله حبا يبقى مدى الأيام نبضا في الدم. طه الحبيب وذكره روح الهدى، وبحبه نحيا سرورا والهنا. صلوا على خير الأنام، فإنه باب النجاة ومصباح التقى. يا من به الأرواح تزدان الضحى، وبذكره تصفو القلوب إذا دعا. مولاي صل على النبي وآله، ما غردت فوق الغصون حمامة. يا أحمد المختار يا نور السماء، حبك في أعماق قلبي قد سرى. في مسجد الخضراء يحلو مشهدي، والدمع من شوقي يسيل مرددا. يا سيدي يا رحمة موصولة، صلى عليك الله دوما سرمدا. بالمصطفى نحيا الكرامة والأدى، وبذكره نرجو الجنان وملتقى. يا خاتم الرسل الكرام تقبلا هذا السلام المستفيض معطرا. نور النبي على الوجوه مبشر، والحب فينا أصبح للمتألقا. يا من بعثت لكل قلب راحما، صلى عليك الله ما برق السماء.
أرجو الشفاعة يا حبيبي صادقا، والقلب يرجو القرب يوم الملتقى. يا سيدي يا مصطفى يا مجتبى، أنت الرجاء لمن أتى متوسلا. في حبك الأرواح تسمو عزة، وتفيض أنهار السكينة والرضا. يا نبي الرحمة العظمى دعوت، فسق الفؤاد من المحبة والصفا. هذا النشيد للمدينة عطره، يبدأ على مر الزمان مخلدا. صلوا على طاء الحليب محلدا، ما لاح بدر في السماء لهرلدا.